السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا أحبائي؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم مع أحمد صالح بلقاء جديد في صناعة المحتوى عبر برنامج الباوربوينت. وبهذه الأيام حبيت أني أخصص لحضراتكم كيفية تصميم بطاقات المعايدة، وحبيت أني أنا أجمع أكثر شيء ممكن أني أقدر عليه في مشروع واحد وأقدمه لحضراتكم، وبناء على طلباتكم قمت بتجميع هذه المواد. فتكرما الدعم من خلال ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل المشاركة لهذه الفيديوهات. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك مني كل جديد. وتكرما من حضراتكم لكيفية الحصول على هذا الملف أو هذا القالب أو هذا المشروع لبطاقات المعايدة، تركت في صندوق الوصف رابط لحضراتكم. كل ما هو مطلوب منكم يا أصدقاء الضغط على الرابط الموجود في وصف الفيديو وتعبئة النموذج من خلال تعبئة الاسم وطلب المشروع من خلال الإيميل. فقط لا غير أنك ترفق برنت سكرين أو لقطة شاشة لاشتراكك بالقناة وتكون أحد الأعضاء الفعالين بالقناة فقط لا غير. وإذا بتساهم معي في تعليق كل عام وانتم بخير، أي معايدة، أي دعاء، أكون جدا شاكر لحضراتكم. فأنا محتاج لطفا وتكرما منكم أن نعمل مع بعض النشاط وبعض التفاعل على هذا الفيديو بهذه الطريقة فقط لا غير. أنك ترسل لقطة شاشة فقط لا غير وتعبئها عبر نموذج المتروك في صندوق الوصف وتطلب مني هذا المشروع، وأنا راح أقدم لك إياه عبر الإيميل بعيون التنتين إن شاء الله. ويلا مباشرة حتى نبدأ مع بعض بشرح مشروع بطاقات المعايدة في برنامج الباوربوينت. أصدقائي، جمعت لكم بعض النماذج وبعض الخلفيات يلي ربما تروق لكم بهذا اللقاء إن شاء الله. طبعا انت لما رح تشغل مشروع البطاقات المعايدة هو ملف باوربوينت، رح يكون في عنا هون 3 مقاطع. رح افتح المقطع الاول ورح نشوف العديد من الخلفيات. انا حضرت لحضراتكم جاهزة حتى مفرغة من النصوص ومفرغة من كل شيء، جاهزة للاستخدام مباشرة مثل ما انا شايفين يا اصدقائي بهذا الشكل. في عنا بحدود 16 نموذج على ما اعتقد، نعم 16 نموذج. المقطع الثاني جمعت لكم في اجمل عبارات المعايدة، أجمل عبارات المعايدة. والمقطع الأخير هو عبارة عن صور البي ان جي يلي رح تستخدموها في المعايدة. الآن يا أصدقائي حتى ما نطيل بالشرح كتير، بعد ما تفتح الملف بتحدد أي عبارة معايدة بتناسبك وبتقوم بتحديدها. بننكر باليمين وبنختار نسخ. تتوجه لأي نموذج أنت حابب أنك تصمم بطاقة معايدة على أساسه، تتوجه إلى أدراج وبتختار مربع نص وبترسم مربع نص وبتقوم بلصق النص أو العبارة يلي أنت أخذتها وبتقوم بتلوينها بأحد الألوان القريبة إلى لون الخلفية حسب طبعا الصورة اللي أنت اخترتها، وبتنسق بأنواع الخطوط حسب نوع الخط يلي هو متواجد أو متوفر على جهازك. بعد ما نكبر حجم الخط يكون معنا مثلا بهذا الشكل، تمام، برجع بختار من إدراج مربع نص وبرسم مربع نص وبكتب الاسم وليكن مقدمة من أحمد صالح، تمام. بنفس الطريقة رح نختار توسيط وبنختار لون، خلينا نختار بولد، نكبر حجم الخط شوي يعني الشخص المقدم لهذه البطاقة. بنرجع لآخر شريحة وبنختار مثلا كل عام وانتم بخير، كنترول زائد سي، وبنرجع لبطاقتنا وبختار كنترول زائد في. طبعا هاي صور بي ان جي جاهزه لحضراتكم. الجميل في الموضوع انه في عندي فلاتر لونيه جاهزه حتى تختار انت اي لون حسب القالب يلي انت اخترته وبكل بساطه. الان انت بعد ما تنتهي، خلينا نسحب على المنتصف، بعد ما تنتهي بتختار كنترول زائد A يعني تحديد كل هذه الكائنات، وبننكر باليمين بعد ما حددنا الكائنات وبنختار حفظ الصورة. رح نختار مكان وليكن سطح المكتب وبنكتب اسم الصورة وليكن معايدة على سبيل المثال، وبتختار صيغة الملف يكون JPEG وأنقر على مفتاح الحفظ. الآن نحن لو توجهنا إلى سطح المكتب وقمنا بتشغيل بطاقة المعايدة رح تكون معنا جاهزة وبهيدي الجمالية وباختصار. أتمنى إن شاء الله بدقائق معدودة قدمت لحضراتكم شيء جميل ونافع ولا يخفيكم، لكن تكرما مطلوب مننا التفاعل على هذا الفيديو بهذه الطريقة. تعمل اشتراك وترسل لي صورة فقط لا غير أنه أنت مشترك معي بالقناة
من خلال أخذ لقطة شاشة وترسلها عبر النموذج وتترك تعليق وتعمل لايك وتحصل على هذا القالب. تكرما مطلوب منكم التفاعل، الأمر فضلا وليس أمرا. ألقاكم على خير وكل عام وأنتم بألف خير إن شاء الله. أصدقائي وأحبائي، إذا بتحبوا أني أقدم بهذه الأيام شيء خاص لحضراتكم شاركوا أيضا معي بالتعليقات لحتى نقدم شيء أنتم بتطلبوه تماما في هذه الأيام الفضيلة إن شاء الله. أترككم برعاية الله والقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.